في الفيديو ده انا هشرح مفهوم في السينما اسمه كسر الحائط الرابع، بس انا مش عايز اشرحه بشكل اكاديمي تقليدي، انا عايزه يتكسر فوق دماغنا احنا ايه يا الاتنين. نجومية الاوفر ده؟ احنا لسه بنعمل تيست لسه. اتقل. معلش بس سخنت شويتين، يلا بينا يلا. يلا عشان نبدأ. سكريبت. ثواني بس اعدل حاجة. يلا انا جاهز. كاميرا. انت مستعجل على ايه؟ مش فاهم. مش في فتحة عدسة وايزو وايت بالانس بيتظبط؟ يلا يا عم انا جاهز. جاهز يا بيه؟ جاهز يا بيه، يلا بينا. يلا 3 2 1 رولينج في اكشن. الفيديو ده هنشرح مفهوم كسر الحائط الرابع في ايه السينما. الملل ده؟ مش عاجبني خالص البداية دي. ما هو شاف عنوان الفيديو، ليه تقول له تاني؟ شيل. وبعدين ايه الحماس ده؟ ايه ده شوية. المفهوم ده ظهر من زمان مع ظهور المسرح، والمعروف ان المسرح بيبقى ليه 3 جدران، والجدار الرابع ده بيبقى بين الممثل والجمهور. وفي العادي الشخصيات بتتعامل ان اللي ورا الجدار ده مش موجود. كسر الجدار الرابع ده بيحصل لما الشخصيات تكسر الوهم ده وتتفاعل مباشر مع الجمهور او توجه له كلام. حلو، بس قولها بذكاء اكتر. قول لهم ان كسر الحائط الرابع وسيله عشان ناكد للمشاهد انه متراقب، مش بس بيتفرج. احنا بنحاول نكسر الايهام ده بان اللي بيحصل ده تمثيل. اقلب الصفحه اخلص. هو بيتعوج عليك كده ليه ده؟ هو فاكر نفسه هو اللي بيده كل حاجه؟ الحقيقه ان مفيش وعي من غير عين تشوفه. بص يا محمد، انا اللي شايف الاداء بتاعك وبوصله للي بيتفرج عشان يقتنع انه حقيقي، مش المخرج ولا السكريبت. ايوه، انا اقول لهم ان لما الممثل يبص للكاميرا زي ما انا باصص كده، هو مش بيبص لها روشنه، هو كانه بيخترق الشاشه وبيمد ايده للمشاهد ويمسكه من الياته ويقول له انا عارف ان انت موجود. بالظبط، انا الجسر اللي بيعدي عليه الجنون ده. انا الاداة اللي بتوصل احساس غير مريح للمشاهد. ايه البطء اللي انتوا فيه ده؟ الجدار الرابع بيتكسر لما يكون الايقاع سلس، مش بالرغي والمحاضرات. محمد، غير نبرة صوتك، اظبط قعدتك، وخليك سينمائي زيادة عن اللزوم. عايزين نوصل الفكرة للناس بالاداء. بص، هي اداه في ايد المخرج، هو اللي بيقرر امتى يفصلك عن العالم وامتى يرجعك ليه عشان يوصل لك الرساله اللي هو عايزها او الشعور الغريب اللي عايز يحسسك بيه. حلوة دي، عجبتني. ممكن تقولها تاني؟ وعايزك بقى تدي امثلة. نعم. هو اللي مكتوب ده بجد؟ هو ايه ده اللي مكتوب؟ ديدبول بجد؟ يعني انا مجهودي ده كله هيتلخص في واحد لابس بدله حمراء بيبص للكاميرا ويقول نكت؟ ايه الكسل اللي انت فيه ده؟ بس مثال ديدبول ده اكتر مثال واضح للناس. اللي بيتفرجوا فاكرين ان كسر الجدار الرابع هو مجرد اعتراف بوجودهم، لكن الحقيقه انا كسكريبت بستخدم الجدار ده عشان احسسهم بالعجز، احسسهم انهم بيشوفوا الحقيقه بس ما يقدروش يغيروا فيها ولا في مصير الشخصيه حرف، زي ما انا عامل فيك كده. وبعدين هو واضح للي مش عايز يشغل دماغه زيك. قرب وخليهم يشوفوا ازاي كانت فليباك بتبص للكاميرا عشان تطلب النجدة من المشاهد وهو قاعد بياكل فشار مش عارف يعمل لها حاجة. Oh my god, oh my god, oh my god, what am I gonna say? What am I gonna say? شايف الشغل يا بيه؟ انجز اقرا السطر اللي جاي ده بيشرح الميتا دراما. والله شكلك هتفضحنا. الميتا دراما؟ الميتا دراما هي ان العمل الفني يدرك ادواته. يعني انا دلوقتي مدرك ان سكريبت زي ده بيتحكم فيا، وده في حد ذاته هو قمه كسر الحائط الرابع، اني بكلمك عن السجن وانا جواه. الورق دايما رغاي، سيبك من الفلسفة الزيادة. كسر الجدار الرابع بالنسبة لي تقني، زي لما وودي آلان في فيلم آني هول قرر يسحب شخص يرمز بيه عن المشاهد، مع انه من كام دقيقة كان بيكلم فيها الكاميرا بس علشان يثبت وجهة نظره. هو هنا كسر المنطق البصري. انا ككاميرا وظيفتي اكون جاسوس مش متشاف. اللحظة اللي بتبصلي فيها انت كده بتكشفني وبتحول المشاهد لشريك في الجريمة. يعني لما الشخصيه تبص لك دي كده كانها بتكسر قدسيه وهم الفيلم ميكنج، بتحول المشهد من احداث بتحصل في عالم موازي لمواجهه، وكانه بيقول للمشاهد انا عارف انك هنا، انا حرفيا شايفك من ورا العدسه، والحيطه اللي بينا خلاص اتكسرت. وانت بتشرح ممكن تقول لهم ان فيلم ذا ترومان شو كسر الحائط الرابع من غير ما البطل يبص للكاميرا اصلا. هما كانوا الحائط الرابع. اخبط الكلمتين دول للناس بسرعه عشان والله دقيقتين كمان والمخرج هيتجنن وهيلم الاضاءه والاستوديو كله على كتفه ويخلع. ليه ما تكملوا؟ خلاص كلها بقت مخرجين دلوقتي. كسر الجدار الرابع دي بتبقى فوضى، بس فوضى منظمه، زي لما مايكل هانيكا في فيلم فاني جيمز خلى القاتل يمسك الريموت ويرجع الفيلم لورا عشان يغير النتيجه. هو هنا ما كسرش الجدار بس، هو كسر علاقه الثقه بين المشاهد وبين الفيلم. وانا كمخرج ممكن اخليك تختفي من الكادر دلوقتي حالا زي كده مثلا، وده هيكون قصدك كسر الجدار الرابع. انت يا ترنتينو، انت رجعني بالله عليك، القناه قناتي والفيديو بتاعي، الناس كده هتتوه مني. خليهم يتوهوا، هو ده المطلوب. الجدار الرابع هو الامان، وانا هنا عشان اسحب الامان ده. يلا اشرح لهم ان هاوس اوف كاردز خلى كسر الجدار الرابع وسيله تآمر. فرانك اندروود ما كانش بيكلمنا، كان بيخلينا شركاء في جرايمه. We don't submit to terror.
we make the terror. ما خلاص بقى كفايه امثله، الفيديو هيبقى طويل قوي. اقرا يا عم الدحيح اخر سطرين وخلينا نخلص، وما تبلش صباعك في بقك وانت بتقلب الصفحه، بطل قرف. عايز اقول ان كسر الجدار الرابع هو مش مجرد ترند او تكنيك في الدرج عند المخرج بيستخدمه وقت ما يحب، ده حالة وعي وبيستخدمه عشان يوصل للمشاهد حاجة من ثلاثة: انه يشرح له حاجة معقدة بتحصل في احداث الفيلم بشكل بسيط وسهل، تاني حاجة يوصل له احساس انه شريك معاه في الاحداث ومسؤول بشكل ما عن العواقب، تالت حاجة انه يعمل نوع من انواع الصدمة الكوميدية. يعني لما تخلصوا الفيديو ده المفروض تسألوا نفسكم هل انتوا اللي بتتفرجوا علينا ولا احنا اللي بنراقب رد فعلكم؟ حلوه قوي القفله دي. كات. كسر الحائط الرابع.